في حل التمرين هو soit x un nombre entier strictement positif. 1. Écrire un algorithme qui permet de lire la valeur de x et de vérifier et afficher si x est divisible par 5 et 7 sans utilisation des opérateurs logiques. La question numéro 2. Écrire un algorithme qui permet de lire la valeur de x et de vérifier et afficher si x est divisible par 5 et 7 avec l'utilisation des opérateurs logiques. Question 3. Écrire un algorithme qui permet de lire la valeur de x et de vérifier et afficher si x est divisible par 5 ou 7 sans utilisation des opérateurs logiques. Question 4. Écrire un algorithme qui permet de lire la valeur de x et de vérifier et afficher si x est divisible par 5 ou 7 avec l'utilisation des opérateurs logiques. نبدأ بالسؤال الأول. المقصود من السؤال الأول هو كتابة أن الألغوريثم اللي يسمح أولا بقراءة العدد ومن بعد نتحققوا ونافيشيو إذا كان يقبل القسمة على 5 و7 في نفس الوقت. أما السؤال الثاني المطلوب هو كتابة خوارزمية. بعد قراءة كتابة خوارزمية نقرأ فيها القيمة تاع العدد x ونفس الشيء نتحقق من أنه يقبل القسمة على 5 و7. الفرق ما بين السؤالين السؤال الأول ما نستعملوش لي زوبيراتور لوجيك، أما السؤال راح نستعملو الثاني نستعملو فيه لي زوبيراتور لوجيك. الالغوريثم الأول ساسخا نبدأ دائما باللونتيت تاعنا، من بعد نديكلاري لي فاريابل. في ليكزارسيس هذا لاحظوا بلي نحتاجو اون سول فاريابل اللي هي x دو تيب اونتي. من بعد واش راح نديرو؟ راح نحاولوا نقراو قيمة x. هنا في القراءة عندنا نوعين، عندنا دي فاريابل نقراوهم بطريقة عادية. Par exemple, écrire donner un nombre, نقرا le nombre ونكمل le reste de l'algorithme. Exemple, par exemple, نطلب منكم تحسبوا لي مجموع أعداد de type réel. هنا الأعداد اللي راح نقراهم عادي lire nombre نحطو في la somme، نزيد نقرا le deuxième nombre نضيفو في la somme ainsi de suite. باغ كونطخ كي نقولكم اقراو لي نقاط، هنا النقطة ما نقدرش نقراها بطريقة عادية. elle doit être contrôlée la lecture تاعها. علاه؟ باسكو النقطة حتى و ديكلاريتها ريال ما تقدرش تهز أي قيمة حقيقية. النقاط معروف بلي لازم يكونوا entre 0 et 20. دونك هنا القراءة تكون قراءة كونترولي، سي اون ليكتور كونترولي، راح نكونتروليوها اترافير اون بوكل. كيما في المثال تاعنا هذا ولا في الالغوريثم تاعنا هذا، لا ليكتور تاع اكس راح تكون في اون بوكل دو كونترول اللي هي ريبيتي جوسكا اكس اكبر من صفر، لانه في التمرين كيما شفنا فرض أنه لازم الإكس تاعنا يكون موجب تماما. دونك هنا ما نقدرش ندير ليه إكس ونكمل مع لو غاست دو l'algorithme. لازم نكونتروليو هذا لا ليكتور بحيث كل ما يعطيني لوتيليزاتور قيمة الإكس تكون سالبة أو تساوي صفر نطلب منه أنه باللي يعاود قراءة إكس لأن القيمة المعطاة خاطئة. بعد قراءة العدد راح نبداو في لو تيست تاعنا. هنا راح نوتيليزي لانستركسيون سي. اول مره راح ندير نتستي اسكو اكس يقبل قسمه على 5. في لا بروغراماسيون كي نبغي نشوف اسكو عدد يقبل قسمه على عدد اخر راح توجور نستعملو لو مود باقي القسمة. إذا كان باقي قسمة عدد على عدد يساوي صفر
فإن العدد الأول يقبل القسمة على العدد الثاني، أو العدد الثاني قاسم للعدد الأول. كما هنا تستينا سي إكس مود 5 إيكال 0. إذا كان باقي قسمة العدد إكس على 5 يساوي صفر. نزيد نروح نتستي إذا كان باقي قسمة العدد إكس على 7 يساوي صفر. إذن العدد يقبل القسمة على 5 و7 في نفس الوقت. ملاحظة، هنا نقدر نزيدو أنه في لو كا تاع سينون، باغ اكزومبل نزيد ان سينون هنايا باللي العدد تاعنا باغ اكزومبل لو دوزيام سي نزيد له ان سينون باش نقول باللي x n'est pas divisible par 7. ونقدر ثاني لو بروميي سي تاعنا نزيد له ان سينون ونقول باللي il n'est pas divisible par 5. هذا الالغوريثم كما راكم تلاحظوا ما استعملناش ان اوبيراتور لوجيك. باغ كونطخ في الالغوريثم سويفون راح نستعملوا ان اوبيراتور لوجيك. دو لا ميم فاصون عندنا الالغوريثم تاعنا لونتيت، نبداو بكتابة لونتيت، نديكلاريو لا فاريابل x، نقراوها في اون بوكل دو كونترول. شفنا على واه. من بعد في لو تيست تاعنا واش درنا؟ سي x مود 5 إيكال 0 et x مود 7 إيكال 0. هنا استعملنا لوبيراتور لوجيك اي. فيريفينا إذا كان باقي قسمة العدد x على 5 يساوي صفر وباقي قسمة العدد x على 7 يساوي صفر. إذن العدد تاعنا يقبل القسمة على 5 و7 en même temps. نفس الملاحظة نقدروا لو سي تاعنا نديرو له ان سينون. هنا سينون معناتها باللي العدد تاعنا نقدر ندير ان سينون وبعدها ميساج écrire x n'est pas divisible par 5 et 7. نرجع للسؤال رقم 3. المطلوب هو كتابة ان الغوريثم اللي يسمح بقراءة قيمة x والتحقق ان x يقبل قسمة على 5 أو 7. هنا واحد منهم، المهم يقبل القسمة على واحد منهم. وفي السؤال رقم 4 لا ميم شوز، بغينا نكتبو ان الغوريثم اللي يسمح بقراءة العدد x والتحقق إذا كان x يقبل القسمة على 5 أو 7. الفرق ما بيناتهم أنه لا كيسيون 3 غير مسموح باستعمال ان اوبيراتور لوجيك. باغ كونطخ في لا كيسيون 4 لازم علينا نستعملو ان اوبيراتور